ابو علي، ابو علي، يا ابو علي، وين ابو علي؟ شو وين ابو علي؟ نزل لتحت يجيب لنا موز. ابو اكرم وين اسماعيل؟ عند مبين وقولي قلبي عليه. ليش مدري؟ ما اسماعيل بالمستشفى. اتصلت مرته وقال انه عم يشخصوا له رجل فنه، والمسكين نازل على الدرج والتاني بسيري مع جاره. قام راح متزحلق بقشرة موزة. لعبش لعبش يا طيب يا طيب. لازمك معي؟ لا لسه عندي، بس لازمنا كم كرتونة مشان السكيفة. ب20 ولا الوحدة؟ اسماعيل عم بيع 15.